حسين مرتب الحق زودك يا ضيف الموت عودك مرتب الحق زودك يا ضيف الموت عودك يا شهيد. الهندسة الصوتية والتوزيع خادم أهل البيت عباس الزرقاني. يا شهيد يا زين شيخ الأكابر منك ثلوذ العساكر والنعيم مرتب الحق زودك يا مضيف الموت عودك يا مرتب الحق زودك مضيف الموت عودك الموت جاك طلابه ولقيتك السلام ماني ومال الليالي دمك تمر على بالي سهران اروح الشريده ودريتي لجلك قصيده على السهر على السهر مالي ومال الليالي دمك تمر على بالي القمر سهران اروح الشريده ودريتي لجلك قصيده على السهر على السهر يا زين شيخ الاكابر منك تلوذ العساكر يا هوى يا هوى هل علي الموت نضرب رضاتك ضاعت يا اخويا بعبا الموت نضرب رضاتك ضاعت يا اخويا بعباتك نينوى نينوى هل علي تابق صوت شوفك يمروق لجفوفك للسماء للسماء وتخفق من الزحم عينك ظلت تبوس بجبينك فاطمة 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 يا عباس يا عباس. الهندسة الصوتية والتوزيع خادم أهل البيت عباس الزرقاني. مرتب الحق زودك يا مضيف الموت عودك يا مرتب الحق زودك يا مضيف يا الشهم يا الشهم هل علو يموت جاك بطلابه ولقيتك لك صلابه وبتبتسم ببتسم هل علي مالي ومال الليالي دمك تمر على بالي يا القمر يا القمر وسهران اروح الشريده وقريتي لجلك قصيده على السهر على السهر العلو يا زين شيخ الاكابر منك تلوذ العساكر يا زين شيخ الاكابر منك تلوذ على ومنك تلوذ على علي الموت نضرب رضاتك ضاعت يا اخويا بعباتك نينوى الموت نضرب رضاتك ضاعت يا اخويا نينوى نينوى. الهندسة الصوتية والتوزيع خادم أهل البيت عباس الزرقاني. حسين أين وانا. الهندسة الصوتية والتوزيع خادم أهل البيت عباس الزرقاني.